السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نرحب بالمشتركات الجدد اللي انضموا للقناة، نقول لكم اهلا وسهلا بكم. ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاعنا وتلقاو واش راكم حابين. اليوم رجعنا لكم تشكيله جديدة من اروع قنادر العراس، موديلات جميلة انيقه راقية تناسب مختلف الاذواق. ونقول لك اذا كنتي تحوسي على قندوره للعرس ولا الحنة ولا لاي مناسبة مميزة في الدار، اكيد راح تلقاي في هذه المجموعة افكار تعجبك. شوفي معايا الموديلات وركزي مع التفاصيل وقولي لي في التعليقات واش من الموديل اللي عجبك اكثر. واذا اول مرة تزوري القناة نقول لك مرحبا بك، ما تنسيش تشتركي وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد من احدث الموديلات تاع القنادر ولا الاشياء الجزائرية بصفة عامة. يلا نخليكم على العرض، نتمنى يعجبكم وفرجه ممتعة للجميع.